السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا طيبين يا جماعه. ليش انا واقف؟ عشان اوريكم ستايل بس يعني. ايش رايكم؟ رجال الخير، عندي لكم انتم مقطع جديد. مقطع رجال الخير حيكون عن سلسله الاصوات. في قناتنا عن اكثر من مقطع عن الاصوات، لكن ولا مره عملنا عن صوت طفل يا جماعه. لهذا اليوم راح نشوف طفل يحطم الرقم القياسي اسرع من لف ليه الحكام. ديم يا رجال، اللي هو حمزه البيض. نسيت بس التيشيرت على الباب، اشيله وارجع لكم. المهم خلينا طبعا المقدمه كل شخص اشترك واشترك غير الله. خلينا ندخل على الفيديو. بسم الله. ديلو يا معلم. للمليحة بالخمار الأسود ماذا فعلت بنفسك المتعبد؟ الله في ايه؟ المليحة لسه ما قال اي حاجه، كلهم لفوا. قل للمليحة بالخمار الأسود لك ابوس وانا ابوس هذا الصوت. مالك حلو أمالك والغرام طير حالك. مالك حلو أمالك والغرام طير حالك. عليك حالك مثل وعليك عسالك لما رأوك بجمالك يا عليا. لما رأوك بجمالك انت حياتي وروح قلبي. ضحكتك لكن ايه ذنبي؟ انت حياتي وروح قلبي. احبك لكن ايه ذنبي؟ والله عليك ما زعلت قلبك على قلبي. ايوه ديلو يا معلم، داوي حبيبي بوصالك يا عليا. داوي حبيبي بوصالك. الكل يبي كل رايح عليه كذا. ما شاء الله يا جماعه الخير، ما شاء الله. اظن الصوت ده جزائري او مغربي، واحده فيهم. اظن دي النهائيات، والله اعلم. يعني المستوى فله طالع المستوى. اوكي، اغنيه مره اسطوريه واضح. اللؤلؤ المنضود الله في فمك الجميل فيه سعادة للشقي وللعالين. الله. فإذا تفتحت الشفاه توانيا نورت دنيانا وأحييت القتيل. الله. قتيل حبك ليس يحييه سوى أنوال تغرك إنه يرضى القليل. جودي عليه ببسمة لا تبخلي. جودي عليه بنظرة لا تبخلي. جودي عليه بقبلة لا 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 تبخلي. ما شاء الله يا جماعه، ما شاء الله. وجودي عليه ببسمة لا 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 تبخلي. الله المشاعر. لا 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 تبخلي.
فاطمة ونانسي تامر. يا عمري يا حسين الملك اليسري، انت احلى الناس في نظري، جل من سواك يا قمري. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا جماعه. اتمنى كنتوا تشوفوا المقطع اليوم. جماعه الخير تدعمونا بزر لايك وسبسكرايب، تكتبوا لنا تحت التعليقات تقييمكم للمقطع اليوم. نلتقي في فيديو اخر. السلام عليكم.